اخوان السلام عليكم، مرحبا بكم عند عقارات وأراضي الموتشو. اليوم جبنا عليكم واحد الميزة ديال قطعة أرضية فيها 4500 متر اللي هي جات في الجهة ديال أيت ولال. كما كتعرفوا الجهة ديال أيت ولال اللي هي معروفة بالمياه، تبارك الله ما شاء الله الخير موجود. هاد 4500 متر كما كتشوفوا الدخلة ديالها هي هادي قريبة للكودرون، تقريبا داخلة على الكودرون بشي 150 متر. مسيجة كما كتشوفوا هي هادي دايرة بالسياج، عندها الساقية ديال الماء، عندها 5 الساعات ديالها، كتباع ب5 السوايع ديالها ديال الماء. كما كتشوفوا كما قلنا لكم هاد 4500 راه titre محفظ، جات في الجهة ديال أيت ولال. بالنسبة للناس كيسولوا علينا، كيسولوا على الأرض في جهة أيت ولال، هي هادي، هي دايرة بالسياج كاملة كما كتشوفوا، والطريق داخلة لها توفنا قريبة. كما قلنا لكم هو الطريق 150 متر. ها هي كما كتشوفوا هي هادي دايرة بالسياج، عندها فرصة كبيرة كاملة تقريبا جاية على الطريق، أرض فلاحية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.